شو نمط الصورة؟ لعب. طيب رح نلعبها بالمقلوب، معك سؤال من أول 4 أسئلة فيك تجاوبيه غلط بالمقصود. okay. هل اللاعب يلي بالصورة هو لاعب أوروبي؟ ايه. طيب هل اللاعب يلي بالصورة لعب بدور ربع النهائي وما بعد بدوري الأبطال هاي السنة؟ ايه. تمام، ما بعرف إذا أنت مجاوبة صح ولا غلط. هل اللاعب يلي بالصورة بيلعب لأحد قطبي كلاسيكو إسبانيا؟ لا. يعني إذا بالسؤال الأول هو ما أوروبي احتمال يكون لاتيني. السؤال الثاني راح أسأل السؤال الرابع، هل اللاعب يلي بالصورة لعب لبرشلونة بفترة من الفترات؟ لا. كمان لا. صعبين كتير صارت علي الخيارات. خليني أرجع بس شوي أحلل أفكاري. طيب راح أقول لك شو الشغلات اللي أنا عم فكر فيها. أول حدا عم فكر فيه هو ديكلون رايس، ثاني حدا عم فكر فيه ديمبلي، لاوتارو بإنتر ميلان، ممكن الرابع يكون مبابي. لا للأسف. ولا واحد فيهم. ولا واحد فيهم. كتير صعبة صدقا، صارت كتير صعبة. طيب رح أعطيك السؤال الخامس، هل اللاعب يلي بالصورة رح يلعب نهائي دوري الأبطال هاي السنة؟ لا. طيب معناتها لا من إنتر ولا من باريس، يعني كنت شاكك بواحد من الفريقين. رح أشير لاعب، رح أعتبر السؤال الغلط هو أوروبي. هل اللاعب هو مارتينيز الحارس؟ لا، هالاند. سري. والله فكرت فيها.